كل انجازاتهم تحويل اسم مجلس الشعب الى مجلس نواب، ما شاء الله، ومن قصر الجمهوري للقصر الاتحادي. هي دي كل انجازاتهم، مفيش انجازات تانية. القمح الليله، اي قمح اللي كنا بنسمع ايام حسني مبارك. كان الاخوه اللي هم تبع الاخوان وتبع اللي بتاع يقول لك ايه ده احنا عندنا دكاتره في الزراعه وعندهم مشاريع ان هم يخضروا الصحراء خلال 4 شهور و5 شهور وبدون اليات تنفيذ. لما يكون عندك النهارده اليات تنفيذ ما تخلصش خلال سنه. يعني كان قبل ما كانوا يمسكوا الحكم. طب انت شايف مصر ايه بعد الثوره، بعد ما محمد مرسي مسك؟ انا ليا تحفظ على كلمه الثوره، معلش باحترامي لكل اللي قام الثوره. لما محمد مرسي مسك انا بص ليا تحفظ على الثوره ديت. اي ثوره لابد يكون لها نتائج. هذه الثوره لها نتائج تبقى مظاهرات، معلش باحترامي اي حد يقول لك ماشي. هو دلوقتي مسك، خلينا في العهد اللي هو فيه، هو مسك الثوره، هو مسك الحكم دلوقتي كرئيس للدوله يعني. ايه الانجاز اللي انت شايفه جديد، او ايه التغيير اللي حصل؟ والله التغيير كبير، من سوء لأسوأ. من سوء لأسوأ يعني. ده اللي انا شايفه من سوء لأسوأ، مش شايف اكتر من كده. الا اللي شايف ايه يعني؟ مفيش حاجه. طب هم بيقول لك احنا جماعه دينيه جماعه دين. بص يا عمي، يا سيدي الفاضل، يا عم السيد الفاضل، اذا كان دينهم سياسه فنرحب باي دين، اما اذا كانت سياستهم دين فنرفضها تماما. وهم يعني هم يفسروا بقى هذا القول على اذا كان دينهم سياسه فمرحب بالدين السياسي. اما سياسه الدين، انت شايفهم هم ايه بيشتغلوا ازاي؟ انا مش شايفهم بيشتغلوا غير على الناس الغلابه والناس اللي هي البسطاء المحتاجين. الناس الغلابه والناس البسطاء. يعني مفيش اي تطور حتى في البلد؟ لا، الناس هو حسني مبارك راهن على، زي ما انا قلت قبل كده، حسني مبارك راهن على كهل الشعب. هم دلوقتي بيراهنوا على فقر الشعب، الى ان ياتي رئيس اخر يراهن على مرض الشعب عشان يبقى المثلث الخطير: الفقر والمرض والجهل. كل واحد بيراهن، كل رئيس جمهوريه بيجي يراهن على الوضع اللي قدامه. في حاجه ثانيه عايز تقولها؟ ربنا يولي باليصلح. انا عاوز البلد تبقى احسن من كده. يا لا عايزين فين موافق على حمله التمرد؟ انا عايز اقول على حاجه، حمله التمرد. انا يجب ان يعني اي رئيس يشوف ان في حاجه حتى لو هو صح فيها، يجب على اي رئيس ان هو لما يشوف حركه التمرد دي، حتى لو مليون واحد بس، مش 5 ولا 6 مليون زي ما بيقولوا، يجب عليه ان هو يبص لها بعين الاعتبار. ما يبقاش ده حسني مبارك يقول لك ايه خليهم يتسلوا. اصل التسليه ديت في الاخر يعني بتبقى مش كويسه. شايف في صدق في كلام مرسي؟ مين؟ صدق في كلام مرسي في خطاباته؟ شايف في صدق؟ مش شايف صدق في انا مش شايف. انا شايف ان هو بصراحه يعني بليغ، ومخارج الالفاظ عنده في الخطاب بتاعه ولغه عربيه 10 على 10. ده اللي انا شايفه في خطاب مرسي. انما كانجازات، حتى لما جه يتكلم في اخر مره عن حاصل سد النهضه، اتكلم على الجمعيات الاهليه اللي هي كل حاجه اللي هي تخصهم يعني، بس مش انما الجمعيات الاهليه وازاي تنظم وتنظم. واحنا مالناش في الجمعيات الاهليه اصلا ولا الجمعيات الاستهلاكيه. يعني مالناش في حاجه خالص. الحمد لله كده قوي يعني، كويس قوي ان احنا جمعيات اهليه وبتاع. احنا